يا صيام الواحد لا باكل ولا بشرب. والصايم شو باكل عبد الله؟ والصايم شو بده ياكل يعني؟ الصايم بده ياكل الشم هو طول اليوم خاف عقله. هو الصايم شو بده ياكل؟ بحطه ساعة هالفطور، بدي احطه 2 لتر سوس، 2 لتر تمر هندي، عصير ليمون، وإذا الأولاد جايبين معهم جايين لتر بيبسي. سيدي هالمنسف يا دوبه يقش وقش يسلم على اللي قباله، يظل ياكل يصير الدارع من الزيق للزيق ويزرق الهواء تزريق. والصايم شو بوكل؟ الصايم شو بده ياكل؟ وبعدين بعد سيدي المنسف ما يقشه والتمر والسوس والمش عارف ايش، بيلحقها بطيخه، بيلحقها كيلو قطايف، جوز وجبنه وقشطه، وبيلحقها يدع وراها بيبسي ويدع وراها مي ويدع وراها مش عارف شو، وبروح على صلاة التراويح يتضارع مش قادر يعمل اشي. والصايم شو بوكل؟ شو بده ياكل الصايم؟ برجع من التراويح ظل قطايف، ظل قطايف، برد يرعى قطايف، وبرد يرعى مش عارف ايش، وبرد بطيخه بفلقها باكلها، ظل خوخ اعطونا، ظل شمام اعطونا، اعملوا لكم بريق شاي، اعملوا لكم بريق قهوة، وبيجي بده ينام، شو رايكم نتعشى بلاش ما نصحاش على السحور. برد بدبها لبنه وسنيوره وجبنه وقشطه وقمر الدين ومش عارف شو. الصايم شو بوكل؟ شو بده ياكل؟ بصحى الساعة كمان بنام الساعة 12، بصحى الساعة 3، عملت سحور، بريق شاي هالقد، رغيف هالقد، طابون هالقد، وصبع طقطق على الجيران وعلى اخوان الساعة 3 الصبح بده ياكل، تقول كاين رضع بالليل. وش الصايم شو بده؟ الصايم باكل شيء، هي شقفتها الخبز، شقفتها الخبز. روحوا اطلعوا على الاسواق، بتعرفوا الصايم شو باكل، اطلعوا العالم بتذبح بعض على طابور القطايف، دوري انت بتفهم، تعالوا اطلعوا شو العالم، بتعرفوا الصايم شو باكل، بيجيك واحد معد، والصايم شو بده ياكل؟ هي لقفتها الخبز، هذا واحد من 5 مليون فقط لا غير. الصايم شو بده ياكل؟ روح اطلع. ولا الدجاج بورقه باكلوه. روح اطلع على الدجاج وعلى الحيوانات وعلى اللحمة وعلى الاسواق وعلى العزايم، بتعرف الصايم شو باكل بس. والله يعطيك العافية.